في الفيديو ده هشرح طريقتي لرسم العين. هبدأ أول برسم العين العادية، بعد كده هنقل على رسم العين الكرتون. دايما ببدأ رسم العين برسم الجفن اللي فوق عن طريق رسم خط شبه مستقيم بالشكل ده، بعد كده كيرف نازل لتحت. بعد كده ببتدي أنقل على رسم الجفن اللي تحت بالشكل ده، طريق كيرف خفيف برضو. واحدة واحدة بنقل على رسم النني بتاع العين، وبعد كده بكمل رسم الجفن اللي فوق بالطريقة دي. بعد كده الجفن اللي تحت، كله عبارة عن outlines في الأول من غير أي تظليل أو إضاءة. بعد كده بحط برضو outline للحاجب عشان أحدد مكانه مناسب أو مش مناسب. بعد كده ببتدي أحط تفاصيل في الحاجب، شوية شعر خفيف. بعد كده أكمل رسم النني وبوق العين. أكمل الكورنر بتاع العين، وابتدي أبدأ بعد كده بإن أنا أرسم الرموش. وأنا برسم الرموش دايما الأول برسم كتل شعر جنب بعض، ما برسمش شعر أشعار، وفي الآخر ببتدي أحط بالشكل ده شوية شعر منفصل عن الباقيين. طبعا كل عين مختلفة عن التانية، كثافة الرموش عاملة ازاي، وطبعا بتفرق ما بين الراجل وما بين الست. فلو عايزين العين تكون أنثوية أكتر شوية فبنزود الرموش سنة. كده بكمل التفاصيل في النني. دايما بحط التظليل طالع من بؤبؤ العين للتحديد بتاع النني من بره. بعد كده بحاول أبين السمك اللي موجود للجفن عن طريق إن أنا بحط ظل تحت الجفن اللي فوق، وبحط خط تاني تحت التحديد بتاع الجفن اللي تحت عشان أبين سمكه برضه. بعد كده بكمل الرموش بالشكل ده. بحط شوية تظليل جوه العين برضو عشان أبين إن العين عبارة عن كورة، وابتدي أحط شوية تظليل حوالين العين عشان طبعا احنا عارفين إن العين عبارة عن كورة جوه التجويف اللي موجود في الجمجمة. أنا بحاول أبين ده بالتظليل. نكمل شوية شعر للحاجب. وشوية تظليل الجفن اللي تحت. دلوقتي هبتدي أحط شوية هايلايتس أو شوية إضاءة. أبدأ الأول بالنني، ندي اللمعان ما يكون موجود في النني، شوية إضاءة للجفن اللي فوق، وطبعا برضو إضاءة للجفن اللي تحت، وشوية إضاءة أو البلل indication للبلل اللي بيكون موجود جوه العين، وإضاءة برضو بره العين بالشكل ده. وبرضو بحط شوية إضاءة فوق الحاجب. كده تقريبا الإضاءة كفاية يعني، بس ممكن أحط شوية تاتش زيادة للأجزاء اللي شايفها. ممكن مثلا الرموش نزود شوية رموش بالشكل ده. كده يعني العين الحقيقية أو الواقعية تعتبر خلصت. ودلوقتي هبدأ في رسم العين الكرتون. هبدأ برسم الجفن اللي فوق عبارة عن كيرف واحد كامل، وبرضو الجفن اللي تحت عن طريق برضو كيرف واحد كامل. حط الكورنر بتاع العين بالشكل ده. وفي العين الكرتون بتاعتي شبه كرتون شوية ما بين الواقعية وما بين الكرتون، بخلي النني أكبر شوية من الحقيقة.
أكمل رسم الجفن اللي تحت. بعد كده بخلي التحديد بتاع الجفن اللي فوق أغمق شوية من التحديد بتاع الجفن اللي تحت، بسبب إن الرموش فوق دايما بتبقى كثافتها أعلى من الرموش اللي موجودة تحت. وبرضه ببين الكتل بتاعت الرموش أكتر من العين الحقيقية لو انتوا شايفين جنبها. دلوقتي بكمل رسم الجفن اللي فوق. ابتدي أحط الأوتلاين بتاع الحاجب ويعمل شوية شعر منفصل كده عن بعض. بعد كده بكمل تفاصيل النوني والتظليل اللي جوه. دايما برضو بخلي التظليل بتاع الجزء الأعلى اللي في النوني أكتر من الجزء اللي تحت، بسبب إن الجفن اللي فوق بيكون مقلل الإضاءة على الجزء اللي فوق اللي موجود في النوني. بعد كده برضو برفلكت السمك بتاع الجفن اللي فوق عن طريق شوية تظليل زيادة. وبعد كده برضو ببين السمك بتاع الجفن اللي تحت بالشكل ده. بحط الرموش من الجفن اللي تحت. وابتدي احط التظليل اللي برا العين عشان ابين التجويف اللي بيبقى العين موجودة جواه. والحاجة محتاج شوية شعر ازودهم برضه. ابتدي احط الإضاءة. ببدأ برضه بإضاءة النني، هو أكتر حاجة بتدي حياة للعين ولا معانا اللي بيكون موجود في النني بتاعها. بحط برضه إضاءة للجفن اللي تحت بالشكل ده. بعد كده بحط شوية إضاءة جوه العين. برضه بحط شوية إضاءة برا العين تحت الجفن السفلي، وشوية إضاءة على الجفن العلوي للعين، وحبة على الكورنر برضو. هو أنا شايف إن الحاجب محتاج شوية شعر على الجنب كده. يعني شايف إن غالبا دلوقتي خلاص يعني العين الكرتون تمام بالشكل ده. دلوقتي هنقل على رسم شوية تعبيرات عن طريق العين والحاجب. فهبدأ الأول برسم العين المتفاجئة، هو بيكون العين مفتوحة فيها على الآخر والحاجب بيكون مرفوع. وبرضه ببدأ عن طريق رسم الجفن اللي فوق والجفن اللي تحت الأول، بحط كورنر العين زي ما انتوا شايفين. بكمل رسم الجفن اللي فوق. كده هنزل على رسم الجفن اللي تحت، بحط شوية تظليل. نفس الكلام برضه بتلاقيني راسم الجفن اللي فوق أتقل شوية من الجفن اللي تحت، بسبب إن أنا أحط الرموش، كثافة الرموش فوق بتكون أعلى. دلوقتي برضه بحط تظليل بتاع النني، وبنفس الطريقة التظليل فوق دايما برسمه أكتر شوية من التظليل تحت. دلوقتي بقى هبتدي أحط الأوتلاين بتاع الحواجب. زي ما انتم شايفين الحاجب المرة دي أعلى نسبيا من الحواجب اللي كنت برسمها في العينتين اللي فاتوا. بزود الرموش. ببدأ برضو بالرموش القريبة من بعض الكتل، وبعد كده ابتدي أملى الفراغات بشعر منفصل عن بعضه. دلوقتي هحط الظل اللي تحت الجفن اللي فوق، يبين السمك بتاع الجفن اللي فوق. بعد كده هبتدي برضو أحاول أبين السمك بتاع الجفن اللي تحت عن طريق رسم خط تاني على طول تحت.
الخط بتاع التحديد بتاع الجفن. بكمل شوية على الكورنر وهبتدي أزود الرموش بتاعت الجفن تحت بالشكل ده. بعد كده بحط الظل بتاع التجويف بتاع العين. أنا شايف برضو إن الحاجب محتاج إن احنا نزود شوية من كثافة الشعر بتاعه. شوية تاتش زيادة، وابتدي احط الهايلايتس. برضه ببدأ بالهايلايت الموجود في النني. زود الإضاءة للعين نفسها، للحاجب السفلي بالكورنر والحاجب العلوي والتجويف من بره. وبرضه دايما بحط شوية إضاءة تحت الحاجب وحتى كمان فوق الحاجب. وبكده العين المتفاجئة تكون خلصت. هبتدي أنقل على إكسبريشن تاني اللي هو تكون العين فيه مقفولة شوية، فأبدأ برضه برسم الجفن اللي فوق والجفن اللي تحت والكورنر بتاع العين. ابتدي أحط النني برضه بالشكل ده، بس طبعا جزء كبير من النني مش هيكون على أساس إن الجفن اللي فوق قرب جدا من الجفن اللي تحت، العين شبه مقفولة. أحط الرموش، ابتدي أكمل الجفن اللي فوق، أبدأ الجفن اللي تحت برضه، وأحط السمك بتاع الجفن اللي تحت، أزود الرموش عليها. دايما بحط الرموش على الخط التاني بتاع الجفن اللي تحت. وهبتدي أرسم الحاجب. بعد أحط الأوتلاين، أحط شوية شعر خفيف كده الأول، نبتدي أزود الشعر شوية برضه، وبحط التظليل بتاع تجويف العين. أزود شوية ظل الجفن اللي تحت، وأحط ظل برضه اللي هو بيبين السمك بتاع الجفن اللي فوق. أحط الهايلايتس للعين والإضاءة للعين نفسها، وشوية إضاءة على الجفن اللي تحت وفي الكورنر وبره على تجويف العين. هنا طبعا الإضاءة اللي بتكون على الجفن اللي فوق بتكون أكتر، بس احنا شايفين جزء أكبر أو مساحة أكبر من الجفن اللي فوق. وبكده يكون الإكسبريشن التاني أو التعبير التاني بتاع العين خلص. فدلوقتي عايز أنقل على رسم السايد فيو بتاع العين أو رسم العين من الجنب. برسم مناخير سريعة كده عشان أبين مكان العين. بعد كده برسم الجفن فوق والجفن تحت، برسله مع العين زي مثلث بالشكل ده. كده أكمل رسم الجفن اللي تحت، وأطلع أكمل رسم الجفن اللي فوق. ابتدي أحط رموش الجفن اللي فوق، بعد كده سمك الجفن اللي تحت مع رموش الجفن اللي تحت. كده برسم النني بالشكل ده، بحط التظليل بتاع النني وبرضه بنفس الطريقة اللي كنا نعملها في كل الأيام اللي فاتت. برسم أوتلاين الحاجب، وببتدي أرسم الشعر الحاجب بالشكل ده. كده برضه برسم تجويف العين زي ما كنا بنعمل في كل الأيام اللي فاتت. وتظليل الجفن اللي تحت. بعد كده أحط تظليل تحت الجفن اللي فوق عشان برضه أبين السمك بتاع الجفن.
كده ابتدي احط الاضاءة بتاعتي للنني والجفن اللي فوق والجفن اللي تحت، وبرضه بحط اضاءة تحت الحاجب وفوق الحاجب، بحط اضاءة جوه العين نفسها عشان نبين كروية العين. وبكده نكون خلصنا الفيو بتاع العين ده. ودلوقتي هنقل على ستايل سيمبل خالص مقارنة بالستايلز اللي احنا لسه عاملينهم. ده الستايل اللي دايما بستعمله لما بعمل شخصيات لكتب أطفال أو الكرتون. ببسط فيه العين خالص اللي عبارة عن دايرتين، وجواهم النني برضه عبارة عن دايرتين تانيين، والحاجب بيكون عبارة عن خط. لو كنت برسم شخصية بنت وبزود الرموش زيادة عن اللزوم لو كانت شخصية بنت بالشكل ده. وبحط إضاءة فوق العين indication للجفن اللي فوق، وبحط عبارة عن تظليل للعين تحت وإضاءة للسمك بتاع الجفن اللي تحت. ولو الشخصية ولد أو راجل فبزود الثيكنس بتاعة الحواجب بالشكل ده، لكن برضو العين هي وما بزودش الرموش، أو بخلي بس إن الجزء اللي فوق بتاع الدايرة أتقل من الجزء اللي تحت، فده بيكون الانديكيشن للرموش. برضو ممكن نرسم expression زيادة، ممكن أرسم لو حد متضايق مثلا أو متنرفز ننزله حاجة تحت خالص كده ونقربهم من بعض، وأكمل برضو النص التحتاني من الدايرة انديكيشن العين. تنتقل الحواجب سنة، ساعتها برضو بيبقى فيه العضلة اللي بتزق الحاجب بتاعها تبقى باينة أكتر، فبحط عليها شوية إضاءة بالشكل ده. ومتهيألي ممكن نرسم اكسبريشن كمان زيادة، عايز بس أفضيله مكان الأول. ممكن نرسم الاكسبريشن ده يكون مثلا الجفن نازل فيه لتحت شوية، والعين تكون مقفولة فيه شوية زي العين الواقعية اللي احنا رسمناها من شوية. دي واحدة بنت نحط شوية رموش، يعني حواجب نازلة تحت كده متضايقة شوية. بالشكل ده كده. طبعا أنا محتاج أحط الهايلايتس والإضاءة على الجفن اللي فوق، مساحته أكبر دلوقتي فمحتاج إضاءة أكتر. وبكده أكون خلصت توتوريال العين، والتوتوريال الجاي هيكون عن طريقة رسم مناخير، وبعدين إن شاء الله في توتوريالز كتيرة جاية. فما تنسوش تلايك وسبسكرايب وتفتحوا زر التنبيهات عشان تعرفوا لما فيديوهات الجديدة تنزل. ويا رب أكون قدرت أفيدكم، وشكرا جدا.